السلام عليكم ومرحبا بكم اليوم معنا في قناه وصفات سكينه. اليوم غادي نوري لكم كيفاش غادي نخدموا العجين المورق بطريقه سهله وبسيطه. فبالنسبه لهذا العجين المورق كنحتاجوه في العديد من الحلويات، وهو في الصراحه كيجي سهل وصعيب، فبزاف ديال السيدات انه كيتخوفوا منه ولا ما يصدقش معاهم وهذا. فانا كنقول لكم بالنسبه لهذا العجين المورق الا تبعنا المقادير مضبوطه وطريقه التحضير فكونوا متاكدين انها غادا تصدق معكم وغتكون ناجحه 100%. فبالنسبه لهذا العجين هذا كنحتاجو الكيلو ديال الدقيق، شويه ديال الملحه، 2 معالق كبار ديال السكر، 100 غرام ديال الزيت، 650 غرام ديال الزبده، ماء بارد لجمع الخليط. فبالنسبه للزيت كيبقى اختياري، بغيتو تستعملوا الزيت او الزبده ديروا 100 غرام، فإلا درتو 100 غرام في الدقيق غادي تستعملوا 650 غرام ديال الزبده. الا ما بغيتوش تضيفوه في الدقيق فكتستعملوا 750 غرام ديال الزبده وما كتضيفوش في الدقيق. بالنسبه للسكر الا كنا غادي نستعملوه مملحات كنستغناو على السكر، كنا غادي نستعملوه في الحلويات غادي نضيفوا لها 2 معالق ديال السكر. نبداو على بركه الله. غادي ناخذ دقيق مغربل، غادي نضيفوا له قبصه ديال الملحه، تقريبا 1 معلقه صغيره، 2 معالق ديال السكر، صافي. غادي نضيفو دابا الزيت صافي، وعاد غادي نديرو بحال هكا صافي، وعاد دابا غادي نجمعو بالماء بارد. وبالنسبه لهاد العجينه العجينه مورقه ما خاصناش نبقاو ندهكو فيها بزاف، غير كتجمع لينا صافي نحبسها صافي بحال هكا. كنضيفو الماء صافي. انا غادي نكمل بحال هكا حتى كتجمع ليا العجينه ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. صافي هذه هي العجينه ديالتنا بعد ما كنجمعوها كتجي على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. ودابا غادي ناخذوها ونشوفوا الطريقه ديال الفيتاج ان شاء الله. دابا غادي نجيبو فوق الطاوله ديال العمل، غادي نوضعو شويه ديال الدقيق وغادي نسرحوا العجين ديالتنا باش غادي نضيفوا لها الزبده. بالنسبه لهذا العجين المورق كيكون فيه 6 ديال الفيتاج، عفوا 6 ديال ليتور، ماشي بحال العجينه ديال الكرواسون كتكون فيها هاد العجينه ديال الكرواسون كتكون فيها 3 ديال ليتور، والعجين لاباط فويتي كتكون فيها 6 ديال ليتور. صافي دابا غادي ناخذ الزبده ديالتنا كيف ما كتشوفوا معايا. صافي كناخذوا الزبده ديالتنا بحال هكايا، كنجيبوا هاد الطرف بحال هكا كنعاودو كندلكو غير شويه بحال هكا باش كنخرجو. صافي كنديرو بحال هكا شويه، واخا تقطع ماشي مشكل. صافي كتجيبوها بحال هكايا صافي. كنجيبو هادي بحال هكايا باش كنجيبوها لهنايا الوسط. صافي غادي صافي
هادي حتى هي غادي نجيبوها لهنايا. صافي دابا غادي نوضو الدقيق بحال هكايا وغادي نقلبوها بحال هكايا. ودابا عاد غادي نخدموه، كنضغطوا عليها بحال هكا بنات. سمحولي نديرو شويه دقيق مدلك، ودابا غادي نضغطوا عليها بحال هكا شويه باش ما تخرجش لينا الزبده من، حيت الا جينا وبدينا كندلكو غادي تخرج لينا الزبده من العجينه. صافي كنضغطوا عليها غير بحال هكا بمدلك، عاد نبداو نيطاليو. كنسرحو بحال هكايا حتى كنوصلو للسمك اللي بغينا. ودابا غادي نجيبو هاد الطرف هذا غادي نجيبو لهنايا الوسط بحال هكايا، كنجيبو الوسط العجينه. صافي كنسرحو بحال هكايا، عاد غادي نجيبو عليها طرف اخر بحال هكايا على هاد الشكل هذا. كنجيو هنايا دائما هاد الطويه هادي كنجيبوها لتحت، كتكون على لتحت بحال هكايا، كنقلبو كنخليو الطويه على لتحت. دابا هذا هو التور الاول اللي خدمنا، دابا غادي نخدمو التور الثاني. فبنفس الطريقه كنخدمو لي تور ديالنا. صافي هذه العجينه ديالتي كيف ما كتشوفوا معايا كنسرحوها، كنخليو فيها تقريبا واحد نص سنتيم. صافي ودابا عاد غادي نجيبو الطرف هذا على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا، كنجيبوه للوسط وعاد غادي نجيبو عليها الطرف الاخر وغادي نقلبوها كيف العاده، غادي نقلبوها بحال هكايا. ودائما هاد الثنيه كتكون من التحت ما كتكونش من الفوق. صافي دابا خدمنا دو تور كيف ما كتشوفوا معايا، كنعلموها بحال هكايا دو تور وكنغطيوها بلاستيك وكنخليوها تروبوزا واحد 10 دقائق، وهذا ندوزو نخدمو لي تور الاخرين. صافي بعد ما كتروبوزا لينا العجينه دابا غادي نسرحوها ونكملوا لي تور ديالنا. صافي دابا غادي ناخذوا هذا النص كيف ما هذه هي الطريقه اللي كنبقاو غاديين عليها حتى كنكملوا لي تور ديالنا. دابا هذه غادي نجيبها لهنايا الوسط كيف ما كتشوفوا معايا. صافي غادي نضغطوا عليها شويه بحال هكا بمدلك بحال هكايا. صافي وغادي نزيدو نسرحو بحال هكايا شويه. صافي وغادي نجيبو هذه لهنايا. صافي وغادي نقلبو. صافي وغادي نخدمو دابا عاوتاني لي تور ديالنا بعد ما كنرشو الطاوله ديال الخدمه ديالتنا بشويه ديال الدقيق بحال هكايا. صافي دابا غادي نسرحوها. دابا درنا التور الثالث، هذا هو التور الرابع دابا اللي كنخدمو فيه. انا غادي ندور العجينه بحال هكايا باش تجيني مزيانه في الخدمه. صافي دابا غادي نجيبو هاد العجينه ديالتنا هنايا الوسط. صافي وغادي نخدمو هاد التحتانيه اللي بقات لينا. صافي كنسرحوها بحال هكايا. فبالنسبه للبنات اللي غادي يجربوها اول مره يديروا غير نص ديال المقادير. دائما فاش كنبغيو نجربوا شي حاجه كناخذوا غير النصف ديال الكميه.
صافي غادي نجيب هاد العجينه بحال هكا للوسط. صافي غادي نقلبوها عاوتاني بنفس الطريقه هي اللي كنخدموا بها دائما. هاد التنيه هادي فاش كنتنيو بحال هكا كنجيبوا هادي للوسط، كنجيبوا هادي للوسط وكنوضعوا فوق منها هادي العجينه الاخرى بحال هكايا. فبالنسبه للباط فيتي كل واحد وطريقته كيفاش كيخدمها. انا بالنسبه لي هذه هي اسهل طريقه وكيجينا الفيطاج ديالها زوين وكتكون صادقه وناجحه 100%. صافي ندوزو نخدمو الفيطاج نكملو لي تور ديالنا. صافي دابا غادي نكملو التور الخامس ديالنا بحال هكا على هذا الشكل هذا. صافي غادي نسرح بحال هكا العجينه. صافي غادي ندور بحال هكايا العجينه ديالتي. صافي هذه هي العجينه ديالتنا كيف ما كتشوفوا كيفاش كيكون السمك ديالها. دابا هذا هو التور الخامس، غادي نخدم السادس وان شاء الله نتلاقاو من بعد. غادي نوريكم كيفاش. صافي غادي نطويو بحال هكايا كيف ما كتشوفوا معايا. دائما هذه كنجيبوها للنص ديال العجينه وكنرجعوا عليها النصف الثاني بحال هكايا على هذا الشكل هذا. صافي كنقلبوها بحال هكايا على هذا الشكل هذا. صافي انا دابا غادي نخدمها، غادي نخدم التور السادس ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. فبالنسبه لي تور فممكن نخدمو كل دو تور نخدموهم ونخليوها تروبوزا واحد ربع ساعه عاد نعاودو نخدمو، وكيبقى على حسب الجو اللي في المطبخ ديالكم. فانا غادي نكمل التور السادس ان شاء الله ونتلاقاو من بعد. صافي هذه هي لاباط فيتي ديالنا بعد ما كنكملوا ليها لي تور 6 ديال لي تور بعد ما كنكملوهم. دابا غادي نخليوها تروبوزا واحد شويه عاد غادي نقطعوها قياسات متساويه ونغلفوها بالبلاستيك ونحتفظوا بها في الثلاجه مده 3 ايام. فممكن نحتفظوا بها بالكونجيلاتور. هذه هي لاباط فيتي ديالتنا كتجي على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. كتجي طبقه ديال العجين وطبقه ديال الزبده كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. درتي كنقرب لكم باش يبان لكم. فمنين كتجيكم العجينه بحال هذا على هذا الشكل هذا كتعرفوها بانها ناجحه. فانتظروني ان شاء الله على القناه وصفات سكينه. مازال ان شاء الله الجديد ومازال غادي نوريكم هذا العجين المورق اشنو غادي نصنعوا منها الحلويات
باشكال جديده وباشكال مختلفه ان شاء الله. فنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الحلقه ديال اليوم. ما تنساوش تشاركوني تعليقاتكم وديروا جيم فيديو، تبارطاجيو مع صحاباتكم، تابوناو معنا في لاشين باش توصلوا دائما بجديد ديال وصفات سكينه بصحتكم وراحتكم. الى وصفه جديده ان شاء الله.